واحد الوليد عنده 12 عام، المهم كيتألم، واي مصارني وامي كرشي وامي كرشي، هزوه للسبيطار. الطبيب قال له هذا عنده تسمم حاد، هذا هو كرشي سم. هذا عيطوا للبوليس جاو، مالك اش كلتي؟ كنت كنلعب مع ولد امي فلانه، دخلتنا للدار وعطاتنا كويس ديال القهوة لواحد، صافي هادشي اللي قلتي هادشي اللي قلت. المهم الدري شوية هو يدخل الكوما، بقاش عاقل مسكين على والو. دخلوه، مشاو البوليس عند هذيك السيده، دخلوا للدار قلبوا، راك عارفين الاجراءات ديال الضابطه القضائيه، لقاو مادة ديال تكاوت ديال شي مادة معطيه كيصبغوا بها الشعر في الكوزينه. قالوا لها اش كدير في الكوزينه؟ لقاوه في بيت نعاس، لقاوه في الحمام عادي، في الكوزينة شنو كدير هذه المادة في الكوزينة؟ المهم حقوا معاها، نكرات، طلقوها، مات الدري. داز 6 ايام والدري كيتألم مسكين في الكوما. جاو عندها، شوفي بلا ما تقولي لنا من الاخر، لقينا ديك المادة في الكوزينة صافي سالينا هذيك المادة عطيتي. بالفعل تا الدري تا هو في التحليلات ديال الدم لقاو عنده هذيك المادة في الدم. اعترفت على انها بغات تنتقم من امو قتلاتو. واو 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 واو، بغات تنتقم من امو قتلات الدري صغير عنده 12 عام. هذيك الساعة سمعت حكموا عليها ب 30 عام. حسبنا الله ونعم الوكيل، الله غالب.